صح يا سيدي، بما انه الفيديو كان فيه واد والعنوان فيه واد، اليوم ان شاء الله العنوان والفيديو واي حاجة حنقولها لهنا كاع راهم في واد واحد، واللي هو كيفاش تقدر تشري من موقع تيمو. وبلا ما نطول عليكم الفيديو، اول حاجة لازم نهضروا عليها واللي هي البطاقة. دير في بالك بان الذهبية كيما هذه مستحيل انك تقدر تشري بها، حتى لو كان ما على باليش شحال غادي يكون عندك فيها دراهم، لازم يكون عندك carte Visa. بالنسبة لل carte Visa عندك حلين، يا اما تحل وحده هنايا عند بنك جزائري، l'avantage تاعو انك تقدر تجيب l'euro وتحطه وقت اللي نتايا تبغي. بالنسبة للبنوك الجزائرية، من حيث التجربة نتاعي انايا، من الافضل انك تحل وحده مع ال BDL. انا هنايا راهي عندي برك مع Société Générale. OK، قلنا بلي l'avantage تاع انك تحل مع بنك جزائري هي انك تقدر تحط l'euro تاعك كيما تبغي باسهل طريقه ممكنة، لكن عندك طريقه واحدة اخرى انك تحل مع بنك خارجي كيما ال Wise ولا ال Paysera ولا Redotpay. كيما انا par exemple عندي مع ال Paysera وعندي مع ال Wise، لكن ما عنديش مع ال Redotpay. هكا وحوست لكم في اليوتيوب على طريقه كيفاش تقدروا تفتحوا بطاقة نتوما رواحكم في ال Redotpay، لقيتها عند هاد الطفلة، la chaîne تاعها ما شاء الله، شفت بلي بزاف ناس شكروها وقريت تعليقات اللي تحت الفيديو وكامل شكروها، وبينا بلي بزاف اللي حلوا معاها هاد البطاقة. يعني هكا نكونوا حلينا المشكل تاع البطاقة، لانه هو العائق الاول. بزاف ناس اللي ما يقدروش يشروا على جال البطاقة، يا اما تحل مع بنك جزائري يا اما تحل مع بنك خارجي. المشكلة في البنك الخارجي انه باش تلقى اللي يمدلك دراهم، ماشي يمدلك، يعني اللي يعمر لك la carte تاعك صعيبة شوية، وانت تختار اللي تعجبك. دوكا كي نحلوا المشكل تاع la carte يكون عندنا فيها دراهم، اسهل حاجة هي الشراء. راك رايح تروح لل Play Store، تيليشارجي l'application ودير تسجيل دخول عادي كما نديرو في اي تطبيق. من بعد كي تدخل لازم تربطو مع الايميل نتاعك اللي يكون عندك ال mot de passe تاعو ولا اللي يكون محلول عندك في التليفون. من بعد راح تختار اي حاجة راك باغي تشريها، تختار la taille، la couleur، المهم غادي ديرهم في ال panier. كي تكمل، اصلا هنا الفيديو غادي تشرح لكم خير من اللي انا راني نهضر. المهم انه كي تكمل راك راح تروح ال panier، هاد تلقاها هكا بال orange، تكليكي عليها. كي تكليكي عليها راك رايح تدخل البيانات تاع la carte نتاعك. انا هنا demanda لي ثلاثة الارقام parce que déjà شريت من عندهم، راه عندهم الارقام تاع la carte نتاعي. غادي تدخل هاد الارقام يجوا 4 4 4 4. كي تكملهم وتدخلهم ودير OK، غادي demander لك ثاني هذوك ثلاث ارقام سرية، تكليكي عليهم وتكليكي على OK. كي تروح الايميل تاعك تلقاهم يرسلوا لك ايميل يقول لك بلي خلاص la commande تاعك راهي دارت، وتلقى حاجة بال orange لتحت على حساب اللغة اللي انت دايرها. كيما انا هنا بالفرنسي تلقاها consulter ma commande. كي تكليكي عليها غادي يقول لك بلي خلاص درنا l'emballage par exemple la commande تاعك، دوكا خلاص رسلناها راهي عند ال transporteur، ويبقى بشوية بشوية حتى نهار اللي توصل la poste يقول لك خلاص راهي في la poste، تقدر تروح تجيبها. هكا ان شاء الله نكون فدتكم، درت لكم فيديو خفيف ظريف، بغيت نطول فيه بزاف. ولا كان عندكم اسئلة خلوها لي هنا في التعليقات ونجاوبكم عليها ان شاء الله. تشاو.